قلت لك بعثتي الاوراق تاعك لل agentur، OK. كي جيتي لل agentur بعثتيها، بعثت لك l'hébergement في ال consulat. اش demandé عليك القنصليه الالمانيه؟ demandé عليك لازم يكون عندك Sprache، كيما قلنا ابراهيم، Sprachniveau A2، ماشي ال B1. ما صعبوش عليك ال B1 وما قالولكش مبركله كاع بال A1، لا، A2 اللي تقدري تهضري شوية مع الذري ولا تقدري شوية تهضري مع العائلة شوية ولا مع ال Agentur. يعني اول شيء، لانك من بعد رايحة تجي لالمان، رايحة انت ما تخدميش كاع تقبضي الدراري، انت رايحة تقبضي لهم مثلا 6 سوايع، 7 سوايع، ومن بعد يجوا يدوا لهم، والوقت الاخر رايحة تروحي ديري ال Deutschkurs، تقراي على روحك الالمانية وتعيشي حياة كريمه، لانه هما يعطوا لك الاوراق، ماشي Asyl هذا. تجي هنايا انت تردي الاوراق مباشره، فهمتيني؟ ال système كيفاش داير؟ هذه يدوموندو منك ال A2 Niveau، فهمتي؟ ويدوموندو ال Vertrag. ال Vertrag هذه المهمه، كي يكون عندك Sprache هذيك ديري لهم بلي انا قريت ال A2، يدوموندو منك ال Vertrag، ال Vertrag تاع ال Au pair هذه، خاطر ال Au pair هذه انت كي يعطيها لك خوك ولا انت بعثتي لهم عن طريق الهام، عن طريق ما الانترنت ممكن، ماشي الانترنت مليحه، تقدروا تبعثهم عن طريق الانترنت، ولكن احسن يكون عندك واحد هنا، خوك ولا ولد عمك هنا، يروح لهم direct يهضر معاهم، يعطوا لك ال Vertrag. كي يعطوا لك ال Vertrag هذيك مع Sprachniveau، وكاينه واحد العفسة ما تنسيهاش في ال dossier اختي، سموها ال Motivationsschreiben. Motivationsschreiben هذه معناتها هذه Erklärung كما قلت بالالماني، هذه برية تكتبيها انت وحدك، مثلا علاه تحوسي تجي لالمانيا. OK كريم خويا، عندي B1 تعلمته هنا في البلاد، يساعدني في اللجوء ثماك؟ هو يساعدك، دوك شو نكملوا هذا. المهم يسموها Motivationsschreiben. هذا ال Motivationsschreiben هذه ورقه، يعني رسالة تكتبيها انت، مثلا تقولي فيها علاش راني جاية لالمانيا، رسالة خفيفة علاش راني جاية لالمانيا. مثلا تكتبي لهم ich bin حياة und ich möchte nach Deutschland kommen، ich möchte gerne in Deutschland arbeiten، ich möchte gerne die deutsche Gesellschaft kennenlernen، ich möchte diese Welt kennenlernen. يعني قوالب فيه، راكي فاهمه؟ من بعد انا نقول لك العفسة كيف، نكتب لك انا الكلام كذا ثاني، نزيدك حاجة ما تعرفيش، دوك انا نكتبها لك، كوبيها coller وروح اديها لهم، نكتبها كاملة انا ونحطها هنايا كيما تصيبيها مكتوبه، تروحي تكتبيها انت في برية وتحطيها عندك في ال chambre، خطيك منا والو كارولين، فهمتيني؟ Motivationsschreiben هذه donc نكتب انا Motivationsschreiben، واش تكتبي في ال Motivationsschreiben نتاعك باش تقبلك ال consulat وتعطي لك الفيزا. OK، و Vertrag، لازم لك ال Vertrag من ال Au pair Agentur direct. كي ال Au pair Agentur هذه اهم شيء، ال Au pair Agentur اللي عطات لك ال Vertrag باللي رانا قابلينك تجي تخدمي عندنا، c'est bon. خاطش علاش شي يبقى لك غير A2 Niveau، وال A2 تقدري ديريه اختي العزيزه، راكي فهمت كيف؟ راني نهضر على الشيرات خاصة على الموضوع هذا، لانه ممكن الشبان فين يديروه ما نكذبوش، ولكن حنا الجزائريين ما يبغوش يخدموا ذا الخدايم، ويقدروا يديروا قوالب باللي باين نخدم ذا الخدمة ونجيبيها، يقدروا يديروه، ولكن خلوني غير محتوى تاع الشيرات وخونوه وروحوا ديروا. donc بعد نعاود عليه هذا الموضوع، نكبر عليه شوية لانه موضوع مهم. ما نمشيش نرجع الحرقة. هذه اوراق يعني تخدم فيها باطل، خاوتنا العزاز اللي راكم تشوفوا فيها، هذه اوراق عادية راهم يجيبوا من تايلاند، يجيبوا من الروس، يجيب الفرنساويه تجي تخدم في المانيا، الطليانيه تجي تخدم في الطاليان، الفرنسي يروح يخدم في la Suisse. هذه امور يعني ارض ربي واسعة والناس قاعد تخدم وين ما حبت. ماناش نقولوا قبضوا بوطي وحرقوا ولا هربوا، لا، فهمني كيف؟ دير المحامي هو اللي يرجع لك اسمك حقيقي، فهمت؟ عمر يهضر معك، فهمت؟ يعني هذه عاديه، زعما المانيا كي راهي تجيب، ماشي تشجع الحرقه، المانيا كي راهي تجيب مثلا من تايلاند ولا من ماليزيا ولا شيرات يخدموا عندهم مثلا، هذه ماشي تشجيع الحرقه. ولا الفرنسي كي راه يروح للطليان مثلا يخدم، هذا مش تشجيع الحرقه. ولا الالماني كي راه يهود la Suisse يخدم، مش تشجيع الحرقه. حنا رانا نهضروا على الموضوع مثلا من الجزائر يقدروا يجوا المانيا يخدموا عن طريق محتويات، فاهم؟ محتويات قانونيه، يعني راه يروح للقنصليه الالمانية وراه يجيه قانوني، وتجيبوا المانيا هنا قانوني، وتديه يعني قانوني عندها ال Agentur، وتدير له ال Vertrag تاعو، وهذيك ال Vertrag يروح بها لل Ausländerbehörde ويعلقوا له الفيزا تاعو قانوني، وتعيش حياة كريمة وسعيده، ما تمرمتش، ما ديرش كيما حنايا الجاج وما الجاج، فهمت؟ يعني تولي لاباس عليها، تولي تخدم مع الذراري. هذه هي القضيه، يسموها ال Au pair Mädchen، تحتاج Sprachniveau A2، تحتاج ال Vertrag من Au pair Agentur، وتحتاج ال Motivationsschreiben. دوك انا نكتبوا لك ال Motivationsschreiben، نحطوه في تيك توك. هذا ما تحتاج، تبقى تحتاج اوراق اخرى هي اللي.